Coucou البنات، فيديو جديد ان شاء الله. المرة اللي فاتت ما كملناش الفيديو لان عييت وما قدرتش مازال نكمل، فاليوم ان شاء الله، والفيديو كان جا طويل بزاف، فاليوم غادي نكملوا ان شاء الله الجزء الثالث والاخير. غنصايبوا مع بعضياتنا هاد السينتا ان شاء الله. ما غاديش يكون الفيديو طويل، ف مع بعضياتنا ان شاء الله غنكملوه، ونتمنى من الله تعجبكم هذا الرشيمه. Bon، غادي ندير هاد ال ruban، نديروه باش نديروه بال rose bébé ولا نديروه بالابيض tout court؟ غنديروه بالابيض. Bon، نديروها البنات بالابيض. نصايبو هادي بعدا، بلاتي نقاد شي شويه. Voilà، غادي نصبغها كاملة بالابيض. انا نكمل الصباغه ديال هاد الشريط كله ونرجعوا انا وياكم باش نشوفوا فين غنديروا الظل وفين غيكون الضو ان شاء الله. من بعد ما كملنا البيض غنبداو نحددوا الاماكن ديال الظل. تقريبا الخطوط غنديروهم بالظل هنا وهنا، comme quoi هاد الشريط الفوقاني فوق هذا، ونمشي صباغه مزيان مع البيض باش ما يبقاش يبان ليا فين هو الحد ديال ال rose. انا درت صباغه كثيرة شي شوية ولكن غنحاول نمشيها. Voilà، وهنايا على اساس داك ال ruban غادي وداير متني، وهنا كذلك ومثال حتى هو راه غادي وداير بحال الشكل ديال القلبه اللي كنديرو ديال الوريق اللي كنديرو في الوريقات، حتى هنا بحال السينتا تقلبات. Voilà، نمشيو اللون مزيان. غادي نصبغ بالبيض هاد المساحة اللي بقات ليا هنا خاوية. هاد الشريط الا حققنا فيه غنلقاو دايز تحت من الشريط اللي فوق منه، يعني النص التحتاني والنص الفوقاني راهم ديال نفس الشريط. ثم غادي نضلل من هاد البلاصة هنا، يعني المحاذاة ديالو مع الشريط الفوقاني. وهنايا من تحت الوريده، لان ال ruban خارج من تحت الورده، فالورده غتضلل على ال ruban. وهنا كذلك هو مثال، يعني الورده مضللنا على ال ruban حتى هو. سمحوا لي البنات، هذا العمل جا طويل شي شوية، ولكن رجا في الله ما لقيت ما نقطع فيه حقيقة. حاولت ما امكن نصغرو ولكن ما لقيتش كيفاش. دابا غادي نبدا نحدد الشريط ديالي باش يعطيني واحد la finition زوينة. هنا خصني نضللو شي شوية لانه مخشي تحت الوريقه. البنات سمحوا لي على الاصوات المزعجة. لان انا في المحل، ماشي المحل ديالي البنات، باقي ما فتحتش المحل ديالي. انا باقا هاد الساعة في المحل ديال راجلي en attendant كيصايب ليا هو المحل ديالي. ومرحبا بكم جميعا ان شاء الله، اللي بغات تخيط شي حاجة مرحبا. Bien sûr المحل ما يكونش خاص بالخياطه وانما حتى بالصباغه، سواء اللي طلب نخدم له شي حاجة او لا اللي بغى يشري صباغه. كنحدد الشريط كامل. ما غاديش نخليه هكذا محدد، وانما غادي نبدا نمشي في داك الصباغه شي شوية باش يكون عندنا la finition زوينة، ما تكونش داك الخط هكذاك. هنا بدا غادي نضلل هاد البلاصة هادي اللي مخشيه تحت الوريقه، وغادي نبدا نمشي داك التحديد اللي درت، تيولي عطينا بحال واحد ال reflet rose في الجناب، ولكن كتكون la finition زوينة. انا اختاريت ندير الشريط بالبيض وال rose، وانتم تقدروا ديروا باش ما بغيتو. ممكن البنات اللي كيبغيو اللمعة تكون ولا شي حاجة يقدروا يدخلوا ال fashion في هاد ال ruban اولا les paillettes. نستمر. ودابا من بعد ما سالينا هذا الجزء الاول انتقلوا للجزء الثاني اللي في الجهة اليسرى. انا نكحز شي شوية باش يبان. وحتى هو غادي نصبغو كله بالابيض، عاد نبدا نحدد الاماكن اللي غيكون فيهم الظل. انا نصبغو كامل ونرجع لكم باش ما نطولش الفيديو، ما تمشيو فين. وهنا من بعد ما رجعنا، من بعد ما كملتو كامل بالبيض، غندير نفس الشيء اللي درناه في الجزء الفوقاني ديال الشريط، يعني غنبدا نحدد الاماكن ديال الظل. هنايا اللي هو تيبان لينا مخشي تحت الورقة، وهنايا اللي كتبان لينا باللي الشريط راه متني. وغادي نستمر بنفس الطريقة ان شاء الله حتى نحدد الاماكن ديال الظل كاملة، وغادي نرجع باش ندير la finition ديالي ونشوفوا الشكل النهائي ان شاء الله منين نساليو هذا العمل اللي كنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. كنتسنى التشجيعات ديالكم البنات، خاصة ب les partages، وشكرا على les commentaires اللي كتخليو ليا، فعلا تيتوشيو في القلب. بالنسبة للناس الجداد اللي مازال ما اشتركوش في القناة، فضلا وليس امرا، الا عجبتكم القناة وعجبكم المحتوى ديالها تضغطوا على زر الاشتراك اللي بالاحمر اسفل الفيديو، وعلى زر الجرس باش دائما يوصلكم الجديد في الوقت اللي كيتحط فيه. وال like وال commentaire باش تخليو لي ديك البصمة ديالكم اللي مرة كنرجع نقراهم وتيعجبني الحال بزاف. فلا يخطيكم عليا البنات، انا كنخدم معكم من قلبي، كنحاول ما امكن باش نعطيكم داكشي اللي كنعرفو كامل، ما كنخبيش عليكم حتى شي معلومة. فكنتمنى ان العمل ديالي نال الاعجاب ديالكم. بالنسبة للبنات اللي بغاو هاد الرشمه غادي ننزلها لكم في الصفحة ديالي في الفيس، في الحساب ديالي في الفيس لمياء. الرشمه راه ماشي ديالي، اكيد الرشمه منقوله من النت، ولكن فعلا رشمه زوينة وكتستاهل انها تطبق. فكنتسنى نقرا الاراء ديالكم اسفل الفيديو. كنستمر بنفس الطريقة، يعني كنحدد الاماكن اللي غيكون فيها الظل، كندير فيه داكشي شوية ديال الغوز وكنمشيه مزيان باش تيندمجوا الالوان بجوج بهم. ومن بعد غادي نبدا نحدد الشريط بحال اللي قلنا في الاول، تنديروا التحديد وكنرجعوا كنمشيو ديك الصباغه، ما تنخليوهاش هكذاك خط باش كتعطينا واحد la finition اللي هي زوينة، خدمة كتكون finie نقية وبصحه والراحة لمولاتها ان شاء الله، تلبسها وتفرح بها. ولاستقبال الطلبات ديالكم المرجو التواصل على الرقم اللي غندرجو لكم، اللي غنخليه لكم اسفل الفيديو، سواء عبر الواتساب او لا مكالمة هاتفية. بالنسبة للبنات اللي يسولوني على المحل ديالي، المحل في الرباط في G5. بالنسبة للناس اللي كيعرفوا G5، سواء الشارع ديال G5 كاينه مكتبه ديال المناهل، غادي تخليو المكتبة على يديك اليسار وتطلع مع داك طلع حتى الاخر وتدور على يديك اليسار تزيد شي شوية وغتلقاني حدا الدار ديال الحاج مول طلامط مول الثوب اللي كانت تحرقات. اكيد بنات الرباط غيكونوا عارفينها. وبالنسبة للبنات اللي ما عرفوش فين، ممكن يجيو لل G5 او لل complexe المنال ويتصلوا بيا وانا نوريهم فين يجيو. كيف اللي كنتمنى دائما انني نكون عند حسن ظن الجميع. بالنسبة للبنات اللي غيديروا ليا dislike، كنتمنى نعرف علاش باش نحسن من جودة المنتوج ديالي، لان غنبغي نعطيكم الحاجة اللي تنال الاعجاب ديالكم. واللي تشوفوها وانتم فرحانين ومتشوقين للنهاية ديالها. وتسمحوا لي بزاف لان شوية الفيديوهات كيجيو طوال، ولكن تنفضل انني ندير فيديو طويل على انني ندير فيديو قصير وما كيوصلش المعلومة كيف اللي هي. فتنقول لا باس انه يجي طويل، على الاقل توصل المعلومة صحيحه بلا ما نحرق المراحل. كاينين معنا البنات مبتدئات فكيبغيو يمشيو خطوة بخطوة. غادي نخليكم دابا مع البقية ديال العمل، وعاوتاني نفكركم بالنسبة للبنات اللي مازال ما داروش الاشتراك للقناة، c'est le moment، اكيد فضلا وليس امرا. الى هنا اترككن في رعاية الله وحفظه، واستودعكن الله الذي لا تضيع ودائعه، فصياما مقبولا وافطارا شهيا باذن الله. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. النتيجة النهائية. نتمنى.